السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام مرة أخرى في قناة سارة انجليش. واليوم غادي نديرو الرايتين اللي كاينه في باج 90 و 91 في اليونت 6 cultural values. اليوم غادي نقراو كيفاش غادي نديرو واحد اللتر لشي صديق او لا صديقة ديالتنا. نبداو نقراو هو الاول هاد الرسالة اللي صيفطاتها ماري للمهدي. So, dear Mehdi, my parents have finally given me their okay to spend a couple of weeks with you next summer. We will certainly have so much fun together, won't we? But I am a bit panicky about this visit. Morocco is miles away. It's a new world for me, with customs and beliefs definitely different from the ones we've got here in Britain. What I got through net search didn't in the least relieve my panic, and I still have a couple of questions in mind. Shall I stay in a hotel or you will put me up? What are the common ways of greeting people in your country? What about table manners? Do you use both hands when you're eating? And clothes, should I dress up or wear casual things? I feel my dream to visit Morocco will come true at last. Till then, I count on you to tell me about the things above. That's it for now. Keep in touch. Mary. نبداو بالشرح. Dear مهدي عزيزي مهدي, my parents have finally given me their okay. يعني الأب والأم ديالي أخيرا عطاوني الأوكي to spend a couple of weeks باش ندوز واحد جوج سيمانات with you next summer معك في next summer اللي هي الصيف الجاي. We will certainly have so much fun together. زعما أكيد غادي ندوز واحد الوقت زعما ممتع بجوج. won't we واش ما غاديش ندوزو بحال قلتي هنا ما كتعنيش زعما واش ما غندوزوش وقت زوين ولكن كتستعمل بحال طريقة الأسئلة won't we ولا you are playing football aren't you بحال هذيك aren't you ولا won't we مثلا كتسمى غير أسئلة للتوكيد باش تأكد ان حنا غير غادي we will have fun. But I'm a bit panicky about this visit ولكن انا بحال قلتي مخلوعه واحد شويه على هاد الفيزيت اللي غادي دير الزياره اللي غادي دير لموروكو. So Morocco is miles away يعني زعما بعيد بزاف. It's a new world for me بالنسبه لي واحد العالم جديد with customs مع العادات and beliefs الاعتقادات different from the ones we have got here in Britain مختلفين مع هادوك اللي عندنا حنايا هنا في بريطانيا. What I got through net search داكشي اللي قلبت ولقيت في الانترنت didn't in the least relieve my panic زعما واخا هكاك مازال ما تحيدش ليا داك الخلعه ديالتي والهلع من هاد لا فيزيت هذه يعني بحال قلتي متوتره ماشي خايفه بواحد الخوف اللي هو يا نيجاتيف. And I still have a couple of questions in mind. وباقي عندي بعض الأسئلة في دماغي. Shall I stay in a hotel واش غنبقى في الهوتيل or you will put me up ولا غادي نتا تكلف بزعما غادي نكون معاكم في الدار. What are the common ways of greeting people in your country كيفاش الناس كيتسالموا في المدينة في الكونتري ديالتكم في الدولة ديالتكم. What about table manners شنو على قضية أدب الطعام أدب المائدة كيفاش دايرين عندكم. Do you use both hands when you're eating واش كتستعملوا كتخدموا يديكم بجوجكم فاش كتاكلوا. And clothes بالنسبة للحوايج should I dress up واش خصني نلبس نيت مزيان or wear casual things ولا نلبس غير شي حاجة هكا عادية. I feel my dream to visit Morocco will come true at last. ما كنحس ان الحلم ديالي باش نمشي للمغرب اخيرا غادي يتحقق. Till then إلى ذلك تل داك الوقت زعما I count on you to tell me about the things above زعما أنا معتمد عليك باش تجاوبني على الأسئلة اللي كاينين الفوق. That's it for now. Keep in touch. هادشي اللي كاين دابا. Keep in touch. هي نبقاو على اتصال. Number 2 with your partner answer the questions that Mary asked. دوك الأسئلة اللي سولت ماري غادي تجاوب عليهم. أنا غادي نجاوب عليهم هنايا بهذا الفراغ اللي عندي يعني ماشي في lettre. So عندها I will put you up بالنسبة لداكشي اللي غادي تجاوب عليه انت ك person maybe تقدر تقول you will stay in the hotel على حساب shake hands or kiss in the cheeks زعما بالنسبة للسلام يا إما
كنسلمو باليد اولا كنسلمو بالوجه. we use our right hand بالنسبه للماكله كنستخدمو اليدينا اليمنيه. وبالنسبه للحوايج you should wear مثلا casual clothes. هنا عطاونا هاد اللتر وقالوا لنا حنا نكملوها نكملوها بداكشي الاجابه نتاع هاد الاسئله. يعني هاد الشيء اللي انا كاتبه هنا، ولكن غنضيفوا بعض الحوايج. نقراه هو الاول ديالو. Hi Mary, good news you're coming to Morocco. زعما خبر زوين انك غادي تجي للمغرب. Welcome to this multicultural and exotic country. زعما مرحبا بك في هذه الدولة هذه اللي في شكل زعما واللي فيها ثقافات مختلفة. Get ready for the adventure. Then بحال قلنا إذن استعدي للمغامرة. The panic you are feeling is quite normal. زعما داك الخلعة اللي فيك normal. Since it's your first visit لأنها أول زيارة لك. But you needn't worry that much. ولكن ماشي بالضرورة أنك تقلقي حتى لديك الدرجة. So I hope the following tips would help you. يعني هاد الشيء اللي غادي نجاوبك عليه دابا ولا هاد لي تيب اللي غادي نصيفط لك دابا ولا اللي كاين لتحت كنتمنى أنك تكوني غتساعدك باش تحيد لك داك البانيك ديالك. وفي الاخر قال لك end the letter يعني انت اللي غادي بحال قلتي to finish تكملها زعما باش دير الخلاصه بحال قلتي الجمله الاخرى نتاع اللتر. and write your name وغتكتب الاسم ديالك. بطبيعه الحال ماشي الاسم ديالك، تكتب الاسم ديال مهدي لان في الرساله مهدي اللي سوله تمشي. ولا بغيت لو تكتب حتى سميتك كتب سميتك فاين. سو هذه هي اللي كتبت انا. داكشي اللي بالكحل ديجا عندنا، داكشي اللي بالاحمر هو اللي غنزيدو. So I hope the following tips would help you. You don't really have to worry about the hotel. زعما ما خاصكش نهائيا تقلق زعما تفكري في الوطيل او لا تفكري في الوطيل. زعما ما تقلقيش من ديك الناحيه. I will put you up. انا غادي نستضفك. That's what friends do. هادشي اللي كيديروا الاصدقاء. don't they زعما واش ما كيديروش هكاك. ولكن هنا ما كنقصدوش don't they زعما واش ما كيديروش الاصدقاء هكاك وغادي تسناها واش غتجاوبوا كيديروا هكاك ولا ما كيديروش هكاك. هذا كما قلت لكم غير سؤال التوكيد انه هادشي اللي كيديروا الاصدقاء. So here in Morocco هنا في المغرب people greet each other. يعني الناس هنا في المغرب الناس كيتسالموا either مع بعضياتهم either يا إما by shaking hands يا إما كيسلموا باليدين or kiss each other on their cheeks ولا كيسلموا على بعضياتهم بالوجه ولا بالحناك. but only same gender can kiss on the cheeks. ولكن غير الناس اللي عندهم نفس الجنس اللي يقدروا أنهم يتسلموا بالوجه بحال دري مع صاحبه أو لا درية مع صاحبتها أو لا etc. when eating فاش حنا كنكونوا كناكلو we use our right hand كنستخدموا يدينا اليمنيه. for your clothing بالنسبه للباس ديالك you can wear casual clothes تقدري تلبسي حوايج عاديين like jeans and t-shirt. مثلا تقدر تلبسي غير جين وشي تيشيرت. I am really excited about your visit Mary. أنا زعما متحمس جدا لهاد الزيارة ديالتك ماري. I can't wait to see you here. زعما ما كنقدرش نتسنى زعما ما قدرتش نتسنى متى غير غادي نشوفك هنايا. so see you مهدية ولا تقدر تكتب الاسم ديالك فاين. ندوزو دابا للتمرين الاخر. which of these phrases would you find in an informal letter. هنا عندك عطاوك بعض ديال الفريزز العبارات. حنا غادي ناخذوا منهم غير هادوك، غادي نديروا علامه غير على هادوك اللي كتقدر تلقاهم في الانفورمال ليتر. لانه informal letter مع formal letter كاين واحد الاختلاف بيناتهم كبير. formal letter اللي كنا قرينا داك النهار فاش كتصيفط شي رساله لشي واحد مثلا ما كتعرفوش يعني كترد البال كيفاش كتهضر معاه، وايضا كتستخدم بعض العبارات اللي هما فورمال رسميين. ولكن فاش كتصيفط للصديق ديالك او للصديقه ديالك او لشي واحد من العائله اللي انت كتعرفه مزيان ما كتحتاج انك تكون في هضرتك او في كتابتك رسمي، كتهضر كما كتهضر معاه الناس. يعني تقدر انت تقول غير لشي واحد سلام صافا تحشتك وكذا اكسترا، تقدر تكتبها نيت في writing like hi how are you doing I miss you so much tell me about your week etc. يعني كما انت كتهضر مع داك الشخص تقدر تكتب نيت نفس الحاجه انت نفس داكشي اللي كتقول. مثلا عندنا dear Bill
dear Bill كنستخدموها تقدروا تلقاوها في informal letter كما قالت ماري المهدي قالت له dear مهدي. dear Mr. Anderson هذه بطبيعة الحال كتكون formal letter. ثالثة let me know as soon as هذه حتى هي informal letter. yours faithfully اللي باقي تعقلوا قرينا انه yours faithfully كنديروها formal letter. best wishes هذه نقدروا نديروها في formal letter وايضا informal letter. I will be very grateful if you زعما غادي نكون فرحان بزاف الا مثلا درتي شي حاجه اكسترا. هذه ما كتكونش ما غاديش تكون الصديقه ديالك بحال هكاك. take care تهلا ولا تهلاي كتكون formal في informal letter. I would like to tell you about I would like to tell you about زعما بغيت بواحد الطريقه اللي هي formal. هذه كتكون formal بحال قلتي بغيت انني نقول لك شي حاجه ولا نهضر لك على شي حاجه. ولكن مثلا فاش تكون كتهضر في الفورمال ليتر كتقول I would like to tell you something ولا to tell you about. او لا كتبتي تهضر مع الصديق ديالك تقول غير I like to tell you about ولا I will tell you about. فكتقولوش I would كتكون شويه رسميه. Unfortunately your remarks were not relevant حتى هي ما تتقالش. informal letter I'm sorry to inform you that هذه حتى هي واحد الطريقة رسمية باش تعلم لشي واحد شي حاجة. why don't you علاش ما دير شي حاجة هذه كنقولوها informal letter. I was disappointed by the remarks you made حتى هذه ما كتقالش بزاف. و bye for now كتقال مع الأصدقاء. B. Can you come up with other phrases we use when writing informal letters. Bon, other phrases اللي تقدروا تلقاو هما مثلا هما الفوق see you later نشوفك من بعد. I can't wait to see you مقدرش نتسنى باش نشوفك. keep in touch talk to you later نهضر معك من بعد. keep in touch قلنا هي نبقاو على تواصل. bye أو لا غير later مثلا حتى من بعد. شوفوا التمرين. C. Match these phrases used in informal letters with their functions. هادو الفريزز كلهم تقدر تلقاهم في informal letter. وغادي حنا شنو غادي نديرو غادي نصيلو بخط الفانكشنز ديالهم يعني اشنو امتى كنديروهم. for example داك السهم اللي داروا لنا I'd better get going يعني من الأحسن لي نمشي. هذه to finish the letter باش تكملها وتساليها تختمها زعما. نشوفوا A thanks for your letter يعني كتشكروا على الرسالة ديالته. هي to thank the person for writing تشكر شي واحد على انه كتب لك. B I'm really sorry كتعتذر منه هي to apologize. C why don't we يعني كتقترح عليه واحد الاقتراح هي to suggest or to invite أو لا invite لشي حاجة. Please let me know هي to request some information يعني تطلب شي واحد باش يقول لك واحد الانفورماسيون. have you ever heard about يعني to share information كتبارطاجي مع شي واحد المعلومة. by the way بالمناسبة يعني كتبدل sujet to change the subject. H write soon يعني to ask for a response باش تقول شي حد انه يجاوبك. I take care هي to express regard. J could you do something for me هي to ask for favor. وهذا هو الاخر ديال الدرس ديالنا اليوم. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. غير حاجه وحده تعرفوها في اللتخ هي انها زعما كتهضر فاش كتبغي تصيفط لتخ للصديق ديالك كتهضر كيف ما بغيتي. يعني الاستاذ ما غاديش يقول لك اش هادشي كتبتي او لا علاش كتبتيها بهذه الطريقه او لا علاش ما كنتي شويه رسميه راك كتابه هذه لا. يعني كما انت كتهضر مع الصديق ديالك تقدر غير تترجم داكشي اللي كتقول للصديق ديالك وهو جالس حداك تقدر ترجمها وانت كاتبها. يعني ما كاينش المشكل ما كاينش لا خصك تكون رسميه وكذا وكذا اكسترا. يعني كتهضر اليز كما بغيتي تهضر كما كتهضر مع الصديق ديالك او الصديقه ديالتك تهضري بها اولا تكتبيها في اللتر. وهذا هو الاخر ديال الدرس. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على لايك. والا كنتو بطبيعه الحال جداد
تضغطوا على زر سبسكرايب باش تشتركوا وتضغطوا على الزر ديال الجرس باش يبدا دايما يوصلكم الجديد ان شاء الله. كالعادة شكرا على المشاهدة، والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.